أنا جيت. إن خابت أمانينا بالأمس فاليوم سيكون أجمل بإذن الله. اللهم يا من قلت والصبح إذا تنفس اكتب لنا مع أنفاس هذا الصباح خيرا نجني، ورزقا نكتسبه، وعلما ننتفع به، وبشائر خير نسعد بها، في شفاء مريض وتفريج كربة وعودة مسافر ولم شمل وفك أسر ونجاح طالب وصلاح بنت وابن ورضا من الوالدين يا رب العالمين. صباحكم عسل مع تغريدة الصباح اليومية. السلام عليكم، صباح الفل والجمال على عيونكم، صباح كل حاجة حلوة في الدنيا. عاملين ايه؟ وحشتوني. جايه لكم النهارده بروتين يوم جديد. شكرا جدا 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 على تعليقاتكم على اخر فيديو نزلناه مع بعض، وشكرا جدا جدا على سؤالكم عليا. والله بجد ما نحرمش منكم، كلكم اخواتي ويعني فوق راسي والله. شكرا لكل واحد بعت لي رساله، سوري واحده واحده بعتت لي رساله تسال عليا، تقول لي عامله ايه، او تديني نصيحه، او اعملي تحليل، او اعملي كذا، او اعملي كذا، او اعملي كذا، او تقول لي تجربتها حتى مع الضغط الواطي. شكرا جدا جدا لوجودكم في حياتي، اساسا انتوا حاجه كبيره جدا جدا عندي، وانا بتشجع بيكم عشان اشجعكم. زي ما انتوا بتقولوا لي لان يعني كل واحده فيكم بتستمد الطاقه مني وتقوم تشوف اللي وراها او كده، انا برضو بستمد طاقه منكم. كلامكم اللي بيبقى مشجعني اللي انا اقوم واكمل واستمر واعمل حاجات. ساعات مش ببقى متشجعه ان انا اقوم خالص، يعني كلامكم بقى هو اللي بيحفزني بصراحه. شكرا لكم جدا، حبيت اشكركم في اول فيديو كده. يلا بقى ندخل في روتين النهارده. روتين اول يوم حضانه. العيال ورانا مشقينا حتى في ايه ربنا يحميهم طبعا. انا قلت بقى مفطرهم كده واعمل لهم سندوتشات الحضانه. النهارده اول يوم للوكا. لوكا كده عندها 3 سنين الا شهر بالظبط، لكن انا بقالي فتره بحاول ان انا مثلا مزنوقه في الوقت او حاجه اوديها الحضانه مع اخواتها يوم او ساعه او نص ساعه. بدات ان انا اعودها الاول تماما. انا نفسي كنت حابه انها تبقى قاعده معايا الصبح، بس بيني وبينكم هي معطلاني هي معطلاني. عارفه اللي هو الوقت الصبح دوت، لو حتى هترجعي تنامي ساعه فيه او تعملي شغل او كده وفي طفل معاكي في البيت، فالموضوع بيبقى شق شويه. فلا انا خلاص جمدت قلبي كده وبدات ان انا اعودها على الحضانه. هقولك دلوقتي عودتها ازاي، لان انا بتسال كتير جدا جدا على الحاجات دي. ابني اول يوم حضانه وعمال يعيط ويعمل ويصوت، واتصلوا عليا وقالوا لي تعالي خديه. ابني بقاله اسبوع ومش متاقلم ومقضيها عياط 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 عياط. مش عارفه اخد الخطوه اصلا ازاي اللي انا هستغنى عنه فتره الصبح دي. مش عارفه هقعد ازاي في البيت لوحدي وهو بره، يا ترى هبقى مطمنه عليه. وطبعا كميه قلق رهيبه رهيبه رهيبه. هقول لك تجربتي مع ال3 اطفال عشان تبقي عارفه ان كل طفل ليه دنيته. عارفه اللي هو كل واحد على حسب دماغه، يعني كل طفل فيهم على حسب ما بيتعود، على حسب شخصيته. اصلا في طبعا حاجه اسمها فروق فرديه، يعني كل طفل ليه صفاته مميزاته سماته. يعني بصي كل طفل كده غير التاني. اخواته بيبقوا متربيين في بيت واحد، بيبقوا واخدين ماشي طبع البيت وكده او اسلوب البيت، لكن برضو كل طفل هتلاقي ليه دنيته. هتلاقي بنتك الهاديه اللذيذه الرايقه اللي مش عارفه ايه، هتلاقي التانيه الشعنونه المجنونه اللي اللي تدخل المكان تعمل جو. هتلاقي ابنك العصبي اللي بتنرفز بسرعه، هتلاقي التاني العكس تماما. فكل طفل ليه صفاته المميزه. بص انا قلت اما افطرهم هفطر معاهم بالمره، هاخد لي ساندوتش كده عشان يعني مش عايزه اشتغل كتير. زي ما اتفقنا في اخر فيديو انا محتاجه راحه شويه، فمش عايزه اشتغل كتير بس في نفس الوقت عايزه ابقى معاكم. فانا هحاول النهارده نعمل مع بعض كده روتين، هوريكي يومي في اول يوم حضانه ده مشى ازاي، عملت ايه لما نزلتهم وطلعت، اشتريت ايه، نزلت جبت ايه، نزلت عملت التحليل اللي انتوا قلتوا لي عليه ولا لا. فبصي انا اقضي معايا اليوم النهارده يوم طبيعي جدا جدا جدا. مش عايزه اقول لك العيال اصلا بقى في الوقت ده كنت عامله لهم سندوتشات كده جبنه رومي، وهم مش بيهوها قوي، مش ليهم تقول عليه قوي. انا اللي بحب الرومي او التركي يعني، لكن العيال عموما بيحبوا اللانشون. فانا بدات في الفتره اللي فاتت اقلله، او بقيت استبدل. يعني بقيت استبدل مثلا بدل النوع اللي هو العادي ده بقيت اجيب مثلا نوع نضيف شويه حلواني او الكلام ده. بصي بقى يا ست الكل، من بالليل
تبقي مظبطه دنيتك كده انت هتلبسيهم ايه. ابنك بقى رايح حضانه اول يوم النهارده، ركزي بقى معايا. اول حاجه مش من الدار للنار. يعني ايه مش من الدار للنار؟ يعني مش النهارده قررتي كده قمتي من النوم النهارده اول يوم حضانه لبستيه ونزلتي. طبعا الطفل هيبقى طالع من عالم انت اللي انت عاملاه اللي في البيت، يعني لعالم في دوشه، في عيال، في اطفال غيرهم، وفي اطفال مش بيحبوا يختلطوا، وفي اطفال بيتخضوا من منظر العيال. يعني عارفه انت اللي هو تحس ان هم مش متظبطين كده، مش متاقلمين. تعملي ايه؟ يبقى من قبلها كده تبقى انت واخده قرار من قبلها باسبوع بشهر، وتحاولي انت تعدي بس على الحضانه كده، تدخلي تقعدي شويه انت وهو. انت مش هتسيبيه، هيبقى في الاول طبعا خايف، هيبقى في الاول مش متاقلم. انت ما حدش قالك سيبيه، احنا جايين نقعد شويه معاكم. طبعا تتفقي مع الميس بتاعه الحضانه احنا عشان نأقلمه عشان يجي من اول الشهر. تمام. كل اللي انا عملته اللي انا عملت كده مع ديما ومع لوكا. انما مروان ده طبعا اول طفل، ده بيبقى كل تجاربك فيه فبيبقى الدنيا مش متظبطه شويه. هقول لك طبعا عملت ايه مع كل طفل، واحنا بنظبط كده حاجات في البيت عشان الفيديو كله يبقى يعني عارفه اللي هو كامل متكامل من المعلومات. طبعا في ناس كبيره على راسي عدوا بالمراحل دي كلها، في ناس خلاص بقوا خلاص قشطه جدا بقى، كبرهم بقى وعيلهم خلاص كبرهم واللي اتجوزوا والكلام ده. لكن الاسئله دي بتطرح عليا كتير بما اني زيكم. اغلب المتابعين عندي نفس حالتي، اللي جوزها مسافر برضو، اللي عندها عيال برضو صغيره، ويمكن نفس السن كمان، يمكن برضو جايين ورا بعض كده يمكن يعني. بصي بقى انا دلوقتي نزلتهم ووديتهم، يعتبر ده كده اول يوم خلاص رسمي للوكا. هتقعد اليوم كله. كانت الاول ممكن اقعدها نص ساعه، اروح اشتري طلب وارجع، انزل اجري شويه واسيبها في الحضانه شويه وارجع اخدها، فبتبقى متاكده ان انا راجعه لها. الاول كانت بتعيط، بعد كده بدات تتاقلم. لما الميس بقى بدات تفرحها كده، وتعالي على المرجيحه، احنا مش هندخل الكلاس ولا حاجه، تعالي على المرجيحه، تعالي على الزحليقه، وطبعا حلوياتك بقى وشوكولاتاتك بقى والكلام ده كله، وانت والولد او البنت رايحه. المهم طلعت، ومش عايزه اقول لك يا فرحه قلبي ان البيت هادي جدا جدا، ولا في يعني في دوشه ولا في الكلام ده. طبعا في حاجات كتير عايزه تتعمل، لكن اخليها لكم الروتين بتاع بكره ان شاء الله. طلعت والحمد لله. كنت جبت شويه حاجات كده هوريها لكم برضو واحنا بنتكلم. بصي انا جبت زبادي، جبت لانشون، بس اللانشون حلواني. جبت مثلا جبنه، عارفه الجبنه اللي هي بتبقى سلطه جبنه كده، بتبقى فيها نسبه املاح شويه. بصوا يا جماعه الضغط واطي، انا لحد الان مش عارفه من ايه. اسئله كتيره جات لي في الفيديو الاخير، طب اكشفي، طب هو من ايه، طب يمكن من الحر، طب يمكن من الفرهده مثلا، طب يمكن انت عملتي مجهود، طب يمكن انت ما بتاكليش موالح، طب يمكن من القهوه اللي بتشربيها. فاسئله كتيره جدا وانا مش عارفه بصراحه هو السبب ايه. ده اللانشون اللي انا جبته لان العيال مش قادرين يستغنوا عنه، ففضلت ان انا اجيب نوع كويس شويه. الربع ب 24 جنيه، قلت حلو، انضف طبعا من التاني 100,000 مره. دي السلطه اللي بقول لكم عليها، عباره عن سلطه جبن بلانشون برومي يعني، بس حادقه شويه. انا مش بهوى الجبنه الحادقه دي، جبنه كريمي، جبنه عاديه يعني كريمي بالبسطرمه، بتبقى جميله قوي. وسمعت نصيحتكم وجبت رودس اللي بالشيدر. كنت جايباها قبل كده بالبلو تشيز، ما اتاكلتش واترمت اساسا، كان طعمها وريحتها وحشه جدا جدا. قررت ان انا مش هجيب رودس تاني، لكن انتوا نصحتوني وقلتوا لي اللي بالجبنه الرومي واللي بالشيدر الاثنين حلوين جدا. اللي لقيتها بالشيدر الربع ده ب7 جنيه، فجبتها وقلت اما اجرب. جبت كمان 10 بيضات بلدي. انا هوقف دايت شويه، انا يعتبر موقفاه اساسا من العيد يعني، مش هستهبل يعني. بس بحب البيض البلدي جدا في الفطار الصبح. جبت الفوليكاب ده او الفوليك اسيد. الفوليك اسيد حلو جدا. انا كنت جايبه كوراسور، ده برشام صغير كده للضغط الواطي وكده. فليا صاحبتي كانت في صيدليه وكده، قالت لي لا بلاش عشان ما تتعوديش عليه، فخليكي في الفوليكاب او الفوليك اسيد احسن. فجبت الفوليك اسيد ده، كنت باخده ايام الحمل، ده عباره عن فيتامينات حلوه جدا جدا. والنهارده هنزل هعمل تحليل دم عشان اشوف ضغطي الواطي دوت من ايه، من انيميا مثلا، نقص حديد، طب نقص كالسيوم، طب نقص ايه بالظبط، عشان ابقى عارفه. بصوا البيض ده بيبقى حلو جدا. انا اعتقد ان ال10 بيضات دول تقريبا ب20 جنيه تقريبا، لان البيض البلدي اغلى من الاحمر بكتير. قولوا لي عندكم الكرتونه بكام؟ طبعا الكرتونه بتبقى فيها 30 بيضه، هي عندنا ب60، فاعتقد ان هو ب20 يعني، يا اما مثلا ب65، ساعات بيبقى مثلا ب57. انا بصراحه ما سالتش، ما علينا. جبت برضو زبادي، جبت كام واحدة شيبس كده عشان لوكا طبعا لما تطلع من الحضانة يبقى انا وعداها ان في شيبس هيبقى موجود في البيت. انا مش بكتر يا جماعة من الحاجات دي والله، لكن ما يمنعش ان كل اسبوع لما بنزل اشتري طلبات للتلاجة بقوم جايبه لهم مثلا شوكولاتة، جايبه لهم مثلا
عصير مثلا جاهز، جايبه لهم مثلا شيبسي، جايبه لهم حاجه يعني ايه بقى لهم فتره ما اكلوهاش، او هي خطر شويه لكن مش بحب ان انا اكتر. انا بقلل، مش بمنع الحاجه يا جماعه، يعني حتى لو انا في دايت او كده زي ما بقول لكم انا مش بمنع رز، مش بمنع عيش، انا بقلل. الوسطيه حلوه في كل حاجه. المهم طبعا مكان الفطار بقى وفرفتة العيال الصبح، انا كنت متخراهم كده على جنب وحطيت المشتريات وعملت لي بقى سندوتش دلوقتي وعشان افطر. فرفدت جامد. فسيبك من الكلام ده كله، انا قلت بقى اما اصبن كده كده اساسا انا بحب التصبينه دي قوي. بحب كده اصبن البوتاجاز ايه الرخامه كده وتبقى نظيفه وفله. بصراحه مش قادره اقف كتير، بس انا هشتغل النهارده شغل على قدي، يعني مش هوعدك الشغل هيبقى كتير، لكن برضه هقول لك يومي بدا ازاي. اديني يوم مثلا بدا من بدري اهو، من 8 الصبح فطرت ولادي، لبستهم وظبطتهم وعملت لهم كمان سندوتشاتهم وكل حاجه، ونزلتهم طبعا واشتريت كام حاجه كده وطلعت وريتها لكم. عشان دلوقتي عايزه انضف الرخامه مكان الفرفته، عشان طبعا لو اي نمله داخله هتجيب اخواتها وهي داخله. خدي بالك النمله لو لقت مكان كده فيه فرفته او فيه سكر او فيه حاجه هتجيب لا اله الا الله وتقوم جايه على الرخامه بتاعتك. فانا في البدري كده نقوم ايه مظبطين الدنيا كده. كان ممكن ان انا امسح بس كده او اشيل الفرفته، لكن انا بصراحه حبيت ان انا اصبنها. بحب دايما ان انا اصبن المكان ده جدا، خاصه ان انا بشتغل فيه كتير. تمام، صبنتها وظبطت الرخامه كده وبنشفها. اهم حاجه التنشيف، وتاخدها معاكي بعد المبلوله دي تقومي منشفه على طول بالسيراميك كمان اللي من وراها عشان يبقى الدنيا كده رايقه. هو انت يا بنتي ما عندكيش الا المكان ده؟ انا بحب المكان ده وحابه شكله، حتى في التصوير شكله حلو، فمش عايزه اغيره. مش عارفه، حاسه براحه نفسيه وانا واقفه هنا. فبرضه كل مره تقريبا من رمضان وانا عامله الكوفي كورنر ده، مع اني انا عملت قبله كذا واحد قبل كده وكان شكل اشكال مختلفه تماما، لكن ده انا حابه ان هو يبقى بسيط، يا دوب فيه كام كرسي كده على ترابيزه تاني على صينيه وخلصنا. حاسه ان الشكل رايق قوي وشكله لذيذ. بقيه الرخامه بالمره برضو هقوم ماشيه عليها كده. في حاجات مثلا مغسوله هحطها هنا في الباسكت بتاعها. برضو السيراميك اللي من ورا مش لازم اصبن لان هنا مش بشتغل كتير، لكن كان مهم عندي المكان اللي انا بصور فيه دايما ده اصبنه لان انا دايما بشتغل فيه. هتلاقيني بعمل فيه الغدا، بعمل فيه الفطار، بظبط فيه الحاجه، بعمل لكم ريفيو عن حاجه، فهنا بشتغل فيه اكتر من الرخامه التانية. الرخامه اللي هناك اللي عند الشباك ما بشتغلش عليها اساسا، حط عليها طقم التوابل مع الفرن الكهرباء وخلاص، يعني مش بشتغل عليها. كل فتره كده كل اسبوع بفوطه كده بقوم لمعاها وخلاص. برضو عندي الكاتل لان دايما بشغله على طول بشغله، بس خدي بالك ان لازم تشد الفيشه. بص انا هصب ان انا الرخامه واظبطها وكمان هعمل التلاجة. قلت لكم قبل كده في اخر فيديو عملناه مع بعض في التلاجة، انا مش حابه ان انا احط مفارش. هي والله العظيم عاديه جدا، مش بتعمل حاجه وحشه او حاجه، هي بس مجرد تغيير للعين. كنت عايزه ان انا اغير عينيا كده، لان بدل ما اشوف شكل المفارش على طول في التلاجة عايزه اشيلها. للاسف فكره فاشله بصراحه اللي انا شلتها، لان كل شويه عايزه ان انت تظبطي الرف، كل شويه حته لحوسه. انما المفرش سهل جدا بتشيليه تصبنيه في ثانيه الا تلت اساسا وبيبقى من فل 14. هرجعهم النهارده، التلاجة عندي نظيفه، همشي بس عليها كده في السريع، والحاجه اللي محتاجه انها تتغسل هتتغسل. انما انا ما عنديش اسلوب ان انا اشيل التلاجة كلها مره واحده واصبن واغسل واعمل ويبقى في كركبه حواليا واليوم كله يضيع على التلاجة. انا ليا اسلوب كده في حياتي وهو الوسطيه، ان انا ابقى مرتاحه كده وانا بعمل الحاجه. ليه انزل مثلا ظرف المطبخ كلها على الارض واكركب الارض وبهدل الارض واقعد انضف في الظرف ومش عارفه ايه، وفي الاخر ارص تاني وابقى متدربكه واليوم كله يضيع، والارض بقى مكان ما كنت حاطه الحاجه تتبهدل ويبقى الشكل زي الطين، ولو حد خبط عليا يبقى انا متبرجله، ولا حب يدخل الحمام وعدى على المطبخ هيلاقي الدنيا مش نظيفه. انا ما بحبش الكلام ده. انا احب اعمل الظرفه بظرفتها، بنزل الظرفه كده او الرف واقوم مظبطاه، عامله المفرش بتاعه وحاطه الحاجه تاني، ادخل على اللي بعده. هعمل التلاجة بعملها رف كده، انا ببقى مرتاحه جدا. عارفه لو المس رنت حالا لوكا مثلا بتعيط تعالي خدي اعمل حضانه او حاجه حصلت او الكلام ده، انا مطمنه ومش قلقانه ابدا. ودايما اقول لك ايدك في الحاجه اول باول. بصي بقى، انا قلت قبل ما اعمل التلاجة هعمل للعيال شويه جيلي. كان خالي، انت عارفه ان انا بصور معاه دايما، فاتصل عليا وقال لي انت ضغطك واطي والانيميا ومش الانيميا، اعملي عصير حلو جدا مكون من 4 حاجات. ركزي بقى معايا: موز، فراوله، بنجر، لبن. طبعا عايزه تحلي بعسل او سكر براحتك. انا مفرزه معاكم الفراوله، طلعت كيس اهوت من الفريزر، وطلعت شريحتين كده زي البطاطس التخينه كده من الفريزر برضو من البنجر.
انا مش عندي موز، بس انا قلت خلاص يبقى يتعمل بلبن، وكده كده هعمل برضو الجيلي بيه بيبقى جميل قوي. الغلطه اللي غلطتها ان انا شربت النهارده قهوه، كان المفروض ان انا ما اشربش قهوه، لكن انا كنت حاسه بصداع، والقهوه هي بصراحه اللي بتديني كده الايحاء، بالايحاء، والله احنا شغالين بالايحاء، بتديني ايحاء كده اللي انت مفوقه، مع انها ما بتعملش حاجه بس تمام يعني. بس لو تلاحظوا ان انا قل منها خالص، تقريبا دلوقتي بشربها 2 بس في الاسبوع، ما عدتش من مدمنين القهوه، بس انا بحب المج الكبير المليان، مش الفنجان الصغير كده، احس ان هو ما بيعمليش حاجه، شفطه في التانية وخلص، ده بقى بتمزج فيه. دي قهوة بلبن من غير سكر تماما، بس جميلة جدا، حبيتها يعني، دخلت قلبي بصراحة. كان المفروض ان انا اخد دلوقتي اللي هو الفوليك اسيد، لكن طالما فيها قهوة فمش هاخد للأسف. طلعت بقى بلكونة عندي كده، وطبعا كنت مطلعه الفراوله والبنجر، عارفه اللي هو ايه، ياخدوا بس يعني درجه حراره اقل من المتجمده، عشان لما اضربهم بالخلاط او الهاند بلندر يبقوا تمام. هسقي دلوقتي الزرع بتاعي او سقيته خلاص، كانت البلكونه عايزه تتكنس، هكنسها واقعد بقى في رواقه كده، اشرب كوبايه القهوه القمر دي، عشان ادخل بعد كده يعني اشوف بقى واكمل انا هعمل لهم غدا ايه النهارده. عايزه الحق المشوار بتاعي، عشان انزل اعمل تحليل، عايزه اعمل لهم غدا، عايزه اظبط الدنيا. البصل حطاه فين؟ انا حاطه حبه هنا زي ما انت شايفه كده، دول اللي هسحب منهم الاول، والباقيين في الاوضه التانية بتاعه الاطفال. شربت قهوتي، ودي اول مره بقى تشربي قهوه كده بمزاج، ما البيت فاضي بقى يا برنس، يعني تحسي كده بانشكاح وفرحه، يعني اقول لك ايه، يعني يا قلبي جرى ايه، الدنيا حلوت كده ليه؟ طبعا فرحه كده اللي انت قاعده لوحدك في البيت، بتظبطي الدنيا، بتشتغلي برواقه، بتكلمي حد من اصحابك في التليفون، بتكلمي جوزك برواقه بقى، ولا ضغط بقى عيل يجي يزن، ولا ماما شطفيني، ولا ماما هببيني يعني. وانا دايما اقعد اقول يا دي النيل، ابوك هيسمع الكلام ده هيقول علينا ايه. المهم تعالي بقى نعمل شويه من الجيلي، بس انا ليا طريقه كده في عمايله. المفروض ان انت على كل باكو مثلا بتحطي كوبايه ميه سخنه، كوبايه ميه ساقعه. انا مش بعمل كده، انا بحط على الباكو كوبايه ميه سخنه ومعلقه كبيره من السكر، وبحط نص كوبايه عصير فراوله. انا بقى هعمل فراوله ببنجر، كده كده الفراوله متفرزه في الفريزر مع البنجر بتاعها، الكيس ده ما كانش فيه بنجر، فطلعت له شريحتين من البنجر، والفراوله كان عليها سكر، مش هزود سكر، مش هعمل حاجه، السكر على الجيلي بس، لانه يعني في نسبه حوادق كده. بصي بقى، في البدايه خالص انا هضرب الفراوله مع البنجر بشويه ميه صغيرين خالص، انا عايزه حاجه كده مركزه، عشان انا عاوزه اخد شويه من العصير ده واعملهم بلبن اشربهم وقتي كده، والباقي زي ما اتفقنا هاخد منه كوبايه، تقريبا كوبايه ونص على الثلاث بكاوي دول، علشان الجيلي. اللي جرب الجيلي بعصير الفراوله، يعني بتبقى ضربه فراوله كده، القوام تحفه، الطعم خطير جدا، قيمه غذائيه عاليه جدا من البنجر طبعا. انتوا عارفين بقى ممكن تكون انيميا عندي ولا حاجه، فانا قلت لا لازم اعوض بقى، والبنجر دوت يعني هقول لك ايه، سيد معوض، لا ده هو سيد اللي بيعوض نفسه. فلازم ان انت تاخدي حاجه بقى تفوقك. هعمل النهارده، هعمل شويه جيلي، انتوا عارفين ان انا بحب الجيلي، كل فتره كده بعمله. العيال عندي لسه تعبانين وبيكحوا، فمش عايزه ان انا احط ميه ساقعه غير على قدي، مش عايزه اعمل لهم حاجه ساقعه ولا ايس كريم ولا الكلام ده، لكن ما يمنعش برضو من شويه جيلي كده يرطبوا في الحر. جو حر صهد نار، اقول لكم ايه، بس الواحد بيصح وبيفرهد، لكن لازم نعمل برضو لعيالنا كده كام حاجه كده في التلاجة تروق علينا. انا بزعل قوي من نفسي لما باجي افتح التلاجة، نفسي في حته جبنه رومي، نفسي في حبه جيلي كده، حبه رز بلبن كده، بزعل لما بلاقيش. فلا نزلت عندي جبنه رومي، جبت عليها لانشون، قلت برضو يبقوا موجودين في التلاجة بالاسبوع، والجيلي عملته اهو، يومين كده ان شاء الله نعمل مع بعض رز بلبن. بصي بقى، شايفه الجمال ده كله، حطيت 3 كوبايات من الميه و3 معالق من السكر على 3 بكاوي من الجيلي، طبعا الميه مغليه، دوبتهم كويس جدا، ولازم ما يبقاش في حبيبات كده، حاولي تدوبيهم كويس. وحطيت تقريبا كوبايه وحبه كده من عصير الفراوله المركز، لو تلاحظي ان انا ضربته بحبه ميه قليلين خالص ونازلين قدامك، تقيل جدا. بس هو ده الجيلي، وبس بجد طريقته وطعمه بيتختلف تماما عن الجيلي اللي كله ميه، يعني لما بتعمليه من ميه سخنه وميه ساقعه قوام اصلا مختلف عن ده تماما، والطعم بقى ده احلى. كمان قيمه غذائيه، واللون، شايفه اللون اصلا يعني فظيع. الرغاوي دي كلها دي طبعا من الخلط ومن السكر اللي احنا حاطينه، هتروح كمان شويه اهو زي ما انت شايفه كده. انا بس هحاول اوازن الدنيا. المفروض طبعا ال3 عبوات الجيلي يطلع لي اكتر من كده، يعني على الاقل كل باكل المفروض يعمل 3 مثلا، ساعات 4 مثلا على حسب. انا عملتهم مركزين جدا في 6، حلوين جدا وزي الفل.
الباقي هتعملي فيه ايه؟ ده كده عصير فراوله ببنجر بشويه ميه صغيرين، هزود عليهم تقريبا كوبايه لبن كده زي ما انت شايفه، وهقلبهم كويس وهحطهم بقى في كوبايه كده تكون محترمه كده من نيش المطبخ. انتوا عارفين الحاجات دي ما بتطلعش الا للغالي، فما فيش اغلى مننا. طلعي يا حبيبه قلبي، طلعي حاجات من نيشك، مش لعيالك، طلعي لنفسك، طلعي لجوزك، طلعي لضيوفك. العيال بيكسروا لما يكبروا يفهموا بيطلعي لهم، بس ما تستخسريش في نفسك كوبايه تشربي فيها. المهم هشرب بقى ده، والباقي هحطه شويه كده وانا رايحه جايه هاخد منه بق في بق كده لحد ما اخلصه. فعلا حسيت اني فايقه. بقول لك احنا شغالين بالايحاء. بصي بقى، احنا كده قدامنا تقريبا ساعه والعيال يرجعوا من الحضانه. في الوقت ده هكلمك بقى ازاي تعملي يعني تعملي ايه عشان تودي ابنك او بنتك الحضانه وما يبقاش فيه اي عقبه وتاقلميه. احنا دلوقتي هنظبط التلاجة، انا بس هرجع المفارش تاني وهمشي عليها كده بفوطه مثلا فيها نقطه خل ولا حاجه. هحط هنا الجيلي، جنبه الزبادي، تحت الجبن، تحته العلب بقى المنظمات يعني بتاعت التلاجة وكده. وهعمل برضو الباب بتاع التلاجة عشان من اخر مره ما عملناهوش. تمام. الحاجه اللي محتاجه انها تتصبن بصبنها، انما انا بشتغل رف رف. بنزل الرف، بحط المفرش بعد ما انضفه، بعد ما انضف المفرش وانضف التلاجة، وارجع الحاجه تاني لمكانها. عايزه بقى احط حاجه فوق لا احط حاجه تحت، ده بقى في ايديا. تمام. انا سانده الرف لو تلاحظوا بالعلبه اللي من تحته دي اللي موجوده في قلب المنظم، سانده وحلو يعني. هنا هحط الجبن وهكمل بقى معاكم دلوقتي. بصي بقى يا ستي، اول حاجه اول طفل ده هتلاقي فيه تجارب بين 60 في 70 يعني حاجه كده بنت لذينه. هتقعدي تجربي في شويه بقى، سواء بقى في رضاعه، في بامبرز بقى، في تغيير نوع بامبرز، في تسلخات، في الولا بيقشط، لا في الولا مش عارف ايه، بعد كده في حضانه، بعد كده اول يوم مدرسه، وبعد كده هعمل ايه في الدروس. يعني بصي اول طفل ده بيبقى تجارب. يعني فرط تجارب بالنسبه لك. مش بشبه ولا حاجه، بس انا اقصد ايه ان انت بتجربي فيه. بعد كده بتيجي بقى للعيل التاني شويه تحسي ان ايه يعني بداتي تاخدي مناعه شويه. العيل التالت بسم الله ما شاء الله بتحسي ان انت يعني متنحه، اللي هو اكتسبتي خلاص التناحه وكل حاجه ايه اللي هو كده. انا عارفه انا بعمل ايه. بصي بقى، كل طفل زي ما اتفقنا عنده فروق فرديه، فاللي ما تحكميش بقى اصل ابن عمه راح وتاقلم وانا ابني مش متاقلم، ده انا ابني راح وما حبش الحضانه. في البدايه اختاري حضانه تكون مناسبه حلوه، مش لازم رخيصه قوي ومش لازم غاليه قوي، الوسطيه زي ما اتفقنا حلوه في كل حاجه. اختاري وقت الحضانه ما يكونش كتير. يعني مروان اول ما راح كان من 7 لحد الساعه 3:30. اقسم بالله انا كان بيوحشني بطريقه فظيعه. كان بيرجع ما كانش فيه ولا واجب ولا حاجه لانه كان صغير، كان بيرجع ينام لتاني يوم. فكنت كارهه الحضانه دي. تمام. عملتي ايه عشان تأقلمي بنتك او ابنك على الحضانه؟ في البدايه كده اقعدي اسبوع، تنزلي بس كده تاخدي ابنك او بنتك وتتمشوا كده شويه، تنزلوا طلبات، تجيبوا طلبات للبيت، تجيبوا فطار وترجعوا وتفوتي على الحضانه. صباح الخير، ايه ده، الله ده في مرجع، العب يلا على ما اكلم المس، وهو قدامك عينيه عليكي، و5 دقايق ولا 10 دقايق اللي هتقعديهم وتاخديهم وتمشي. يومين وتعملي الحركه دي تاني، يعني تقعدي شهر مثلا او اسبوع تعملي تروحي كام مره كده. تمام. هتحسي ان هو بدأ ان هو ياخد على الجو، ان ده مكان للعب والمرح والهرج والمرج وكل حاجه، مش مكان بنذاكر فيه او الكلام ده. هو لسه لا يدرك اي حاجه من اللي احنا بنتكلم فيها دي، لسه ما يدركش حاجه. هو حتى مش هيروح يلون في البدايه، هو بس هيقعد شويه يلعب يتاقلم شويه، بعد كده يبدا بقى يمسك القلم كده عشان يلون. طب بتودي امتى؟ هو حلو جدا 3 سنين، 3 سنين او 2 و8 شهور بالظبط. سن حلو جدا للحضانه. ما توديش اقل من كده، يعني ما توديش 2 ونص، استني لما يعدي 2 ونص وبشهرين او 3 كمان، يفضل 3 كمان، حلوين جدا جدا كده. ونزلي ابنك بقى او بنتك وابدأي زي ما بقول لك اقلمي حلوياتك بقى معاكي. ولو هو بيخاف من العيال نفسهم فيفضل انت تجيبي حاجه حلوه وانت رايحه، زي كيسه كده بيبقى فيها بونبوني مثلا او حلويات او الكلام ده، وهو يدخل يوزعها على الاولاد دول. يعني مثلا عملت كده في مروان مره كان بيتضايق جدا من الحضانه، رحت له جبت له علبتين من البسكوت مع علبه كبيره كده، كيسه كبيره كده فيها توفي بقى على حلويات على الكلام ده. ودخلت للمس قلت لها مروان عاوز يوزع دول على اصحابه عشان بيحبهم. هو انشكح، مش عايزه اقول لك كان منظره عامل ايه. المس صورته بقى مع اصحابه وبقى يفوت على كل واحده المفروض او واحد يقول له اسمه اتفضل يا فلان. لازم يعني يتعود على كده، مش اللي هو ياخد او يدي كده وخلاص، لا لازم يقول شكرا، لازم يقول اتفضل كده.
فخد يا مروان يلا كل واحد من اصحابك واحده من العصير، واحده من البسكوت او الشوكولاته، وواحده من او 2 من البونبوني مثلا، وادخل لكل واحد قول له اتفضل يا فلان باسمه. في اولاد ما كانش يعرفهم، قال له انت اسمك ايه، يقول له مثلا انا اسمي كذا، يقول له اتفضل يا معاذ، اتفضل يا احمد، اتفضل يا كذا. انت فاهمين ازاي؟ يدخل على البنات ما شاء الله عارف البنات كلهم يعني يدخل يا جنة، خدي يا جنة، اتفضلي يا حبيبه، اتفضلي يا ميرنا كده، اللي كانوا معاه في الحضانه. بدأ يحب الموضوع. بعد كده فوتت اسبوع ورحت له مثلا ببونبوني كمان، عملت له الحركه دي، كان حابب جدا جدا بقى الحركه دي. طيب لو انت اصلا بقى ابنك خايف يتكلم مع العيال او الكلام ده، يعني انت بقى هتروحي للمس تديلها عبوه مثلا فيها كده بونبوني او شوكولاته او الكلام ده، تخلي العيال هم اللي يدوله. انت فاهم؟ هنلم حقنا تاني ما تقلقيش. كل طفل يديله بونبوني، واحده بونبوني، يقول له اتفضل يا فلان، ابنك مثلا اسمه محمد مثلا، خد يا محمد. العيال هم اللي يدوله كده. هي هتحس كده ان الطفل حابب العيال لانهم بيدوا حاجه حلوه، هو حاجه طبعا يعني بيحبها طبعا. يا سيدي بقى لو مصاصه مش عايزه اقول لك. فواحده واحده كده على اولادكم، ولقيتي ان الحضانه ابنك مش مستجيب خالص، وعملتي كل الكلام ده ومش مستجيب، يبقى العيب ولا منك ولا منه، العيب في الحضانه انها مش قادره تاقلمه. المفروض بقى المس بتشده بقى كده وباسلوب حلو، وتعالى بص مش عارفه ايه، والداده بقى تاخده وتعرفوا على الحضانه، وهنلعب النهارده كذا، والنهارده في اراجوز، النهارده اليوم الفري، مش فري في الدايت ركزي، لا فري في الحضانه بتاعي بيبقى يوم الخميس حفله بقى، ولا اراجوز جاي، ولا هنعمل بلالين، ولا هنعمل الكلام ده. خدنا الكلام بس اتكلمت معاكم في موضوع مهم جدا وبتسال عليه كتير جدا جدا. ادي منظر التلاجة، انا حاسه انها رايقه كده، والرخامه برضو عندي رايقه. عايزه اقعد شويه بقى عشان اعمل الغدا. انا بصراحه طلعت حواوشي من اللي كنا عاملينه مع بعض في الاسبوع اللي فات، سهل وسريع، لان انا عايزه اغدي الولاد قبل ما ننزل، لان عندنا بقى مشوار زي ما بقول لك، هروح احلل، ولسه كمان عندنا تمرين، ومروان عايز يلعب بالعجله، لان بقاله اسبوع مش بننزل من البيت خالص بسبب ان هم كانوا بيكحوا وتعبانين، فعاوز العجله. طلعت الحواوشي نص فكه كده، هتلاقي فيه تلج، بس برضو هو ماسك نفسه لكن فكك من نفسه، اللي هو مش ملزق كده العيش في بعضه اهو، زي ما انت شايفه بطلعه قدامك اهو، بقاله نص ساعه بس طالع من الفريزر. دهنت زيت كده من على الوش ومن تحت، وهجري على الفرن. خلاص الغدا النهارده سهل، وعملتش حتى بطاطس محمره حتى جنبه، لا انا كده اكتفيت. المهم لو انت هتاخدي القرار ده، طبعا ابنك عوديه كده طالع للحضانه يغسل ايده قبل ما ينزل، لما يرجع ايده ورجله ووشه، ده اساسي. اول ما يدخل كده من البيت ايده ووشه ورجله. في الايام اللي احنا فيها دي ايام صعبه، ف يعني رشه كحول كده برضو على ايده كده وهو نازل، وكمامته برضو تبقى معاه، او اللي هو الفيس شيلد ده اللي هو بيغطي الوش تماما، بس الجو فعلا حر على العيال، وبمجرد اصلا ما بينزلوا بيقلعوا الحاجات دي، اللي هو خدي بس انت احتياطاتك. وقبل ما يرجع من الحضانه انت هتنزلي مثلا تجيبيه معاكي رشه الكحول كده، واما يطلع ايده ووشه ورجله يغسلهم ويغير هدومه، ويقعد بقى كده في هدوء في المروحه مثلا ولا في التكييف، الجو نار. بس ده موضوعنا النهارده. موضوعي التاني بقى هو حوار اللي حصل لي بتاع الضغط الواطي، وما شاء الله لقيت ناس كتيره قوي زيي، يعني كله كاتب لي ايوه من الحر، ايوه من الفرهده، الجو فعلا صعب جدا بيوطي ضغط الدم، بطلي قرفه، بطلي قهوه، بطلي مش عارفه ايه، افطري الاول. انا بفطر والله يا جماعه كل يوم. المهم رحت دلوقتي عند الهامي ده مشهور جدا جدا عندنا في محافظة الغربية عموما، بس هو طبعا يعني الاشهر عالميا في المحلة بمجد فيه قوي. المهم هدخل دلوقتي اعمل تحليل ومعايا العيال، وهنطلع بقى من التحليل. بصوا عملت حته تحليل انا بموت منه بصراحه، بس انا بدل ما اخد في دراعي ولا حاجه خلينا في ايدينا، هروح اغسل مواعين، الوجع هيروح وخلصنا. المهم هننزل بقى دلوقتي وهنروح على التمرين بتاع الولاد، تمام. وخليت مروان وقفت له كده على اول الشارع، لان التمرين ما شاء الله على اخر الشارع عندنا، هو والحضانه كمان، فجاب العجله وعشان يلعب بيها بعد التمرين. هنروح بقى دلوقتي التمرين. برضو بتسال على التمرين ده، بتسال على حاجات كتيره جدا، بس مش ينفع لان مثلا اقول ده في المكان الفلاني، انا قلت لكم قبل كده في المكان، بس برضو مش هينفع يا جماعه، لان الدنيا مش تمام اليومين دول. قاعدين دلوقتي في التمرين، مروان بيتدرب كاراتيه، في تمرينات كتيره جدا للبنات، في جمباز، في تايكوندو بالليل، في الشباب برضو او للولاد كوره هو دلوقتي خلاص خلصنا التمرين، وتقريبا كده قدامنا ساعه كده على المغرب. فانا قعدت بصراحه في اماكن يعني ساعات بنقعد فيها كده، وساعات ما بلاقيش اماكن خالص. المهم قعدت، مروان بقى بيلعب شويه كده بالعجله، والبنات حواليا عمالين برضو بيلعبوا وكده.
طبعا احنا روحنا جبنا العجله، غيرنا بقى الجزم ولبسوا شباشب عشان هيلعبوا بالعجله، فمش قادرين بقى اللي احنا نروح بقى ولا مشاوير ولا حاجه. انا رحت عملت التحليل بس لسه النتيجه ما طلعتش، ادعوا لي بقى يعني ربنا يعديها على خير الايام الجايه دي. بس انا بدات ان انا اخد بالي شويه من صحتي، واليوم فعلا انا محتاجه فيه راحه، هاخد فيه راحه ومش هتنازل ان انا اخد راحه ابدا ابدا ابدا. محتاجه اغير جو بطريقه بنت لذينه، يعني حد يجيب لي البحر لحد عندي يا جدعان. انا عايزه اقعد كده اشرب كوبايه القهوه كده على البحر، والعيال بقى بيبلبطوا حواليا، واقوم ادخل اخد غطس كده، عارفين دول اخد غطس كده واطلع على طول انشف نفسي واقعد كده. انا محتاجه تغيير جو يا جماعه. المهم ده كده اخر الروتين عندي. تقريبا ما عملتش حاجه، انا غديت الولاد وفطرتهم الصبح، نزلتهم الحضانه، اتكلمت معاكم في موضوع الحضانه، نزلت عملت التحليل، خلصنا التمرين بتاعنا وكله متفل و14. اظن كده احنا يعني عداني الواجب وازح كمان، عداني الايه، عداني العيب وازح بس هو ده روتين النهارده. هنروح بقى دلوقتي، واحنا زي ما بقول لك التدريب جنبنا والحلاق برضو جنبنا، فوانا راجعه كده قلت يلا بالمره خد لي بقى الواد احلق له. بقعد بره يا جماعه، في جوه تكييف وكل حاجه، بس انا ما بحبش اقعد جوه مع ان ما فيش حد خالص اهو، بس انا برضو بحب ان انا اقعد بره، ما بحبش ادخل عند حلاقين. في كنبه كده بره انا والبنات بنقعد عليها لما بلاقي الحلاق فاضي زي كده، يعني انا بعدي بلاقي في ناس جوه خلاص ما بدخلش. طبعا لوكا زعلانه جدا، اشمعنى مروان بيحلق وانا لا، يعني فاضل لها تكه وتعيط. فمحاولات كتيره بقى من الراجل يعني عشان يقول لها لا انت بنت، البنات ما بيحلقوش اما تكبري بقى يا حبيبتي. المهم احلق لمروان، وعملوا تسريحه كده جميله وخط كده في الجنب وبتاع، وروق على العمل، واخدهم بقى واروح نطلع بقى نكتب بقى واجباتنا بتاعت الحضانه ومونيكيراتنا بقى ودنيتنا بقى وحمانا طبعا في البدايه عشان مروان كان بيلعب وحالق والكلام ده، وخلاص يومنا كده يكون عدى على خير. اتمنى اكون فدتكم ولو بجزء بسيط قوي. ويلا ظبطوا التلاجة بتاعتكم، رجعوا يا جماعه المفارش، بجد بتفرق جدا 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 في نفسيه التلاجة نفسها. حافظوا على نفسيه الحاجه اللي معاكم يا جماعه، خلي الحاجه تدعي لكم. انا بالنسبه لي حسيت كده بانشكاح لما رجعت المفارش تاني. المفرش ده ناعم كده، مش اللي هو محبب ده اللي هو بيفرفر بسرعه او بيتعمل من السقعه او بيتكسر او بيتدغدغ كده. المهم ده كده كان روتين النهارده. لو عجبك يا ستي حطي بسرعه لايك، ما عجبكيش ما فيش اي مشكله حطي ديسلايك، انا مش هزعل، ما فيش اي مشكله. المهم حطي لايك برضو سواء ده او ده عشان ما ازعلش منك هرجع بقى دلوقتي، وده كده كان يومنا، وده كده كان روتيننا، وجبنا بقى فريسكا بقى وعصير وميه بقى، وقاعدين قدام الحلاق كان احنا قاعدين في بحر يعني المهم كده خلصنا روتيننا. اشوفكم بخير ان شاء الله في فيديو جديد قريبا جدا، ومع الف مليون سلامه، هتوحشوني.